البنات، واش راكم؟ لاباس؟ غاية عواشيركم مبروكه، الله يتقبل صيامكم، الله يغفر لنا الذنوب. اليوم جيت نشارك معكم فيديو خفيف ظريف. انا صايمين، قلت اليوم ندير لهم شوية بيتزا. الفرينة انا كي ولادي ن profiter occasion حاجة تاع فرينه ندير فيها العدس الاحمر مطحون، خلطه ندير لهم مغرف ولا زوج فيها، يكون على جال l'anémie. الزيت، الخماره تاع الحلويات، شوية سكر، ونخلطو كاع النواشف. اليوم راه الحموان، الله يقدر نهار اليوم اللي صايمين، الله يقدرهم نهار اليوم. خلط كلش مع بعض. هذه la couleur هكا، هذه تاع العدس، العدس الاحمر. surtout عندي بنتي صغيرة عندها 6 سنين ما تاكليش العدس، ن profiter كيما هكا ندير لها العدس الاحمر في الفرينة، في البيتزا، في الخبز، والجلجلان نديرها لها في الفطيره، الفرينة تاع الفطيره تاع الفرينة. ندير الحليب البيتزا، ندير معاها الحليب موجده. فرماج كان باقي لي ما قبل، فرماج كان باقي درته في ال congélateur râpé. موجده طوماطيس، موجده بطاطا مقطعتها ودرتها في الماء، بطاطا مقطعتها ودرتها في الماء. عندي موجده شوية حريره وشوية حريره، هذا غادي نكملها، وسلاطه وجي. والله يجعل البركة والله يدوم نعمه ربي والحمد لله. غسلت مواعين، وهذه المقلوعه هذه كنا تاعي، هذه كنتي، هذه كنتي، هي ثقيلة اليوم. هيا خفي المغرب قريب يأذن. ندير فيها البطاطا، البطاطا هنا، الحريره، موجده السلطة، الجي، التمر، الحليب. الله يجعل البركة. البنات البيتزا خرجت تشهي، خرجت شابه. نقول لكم السلام وصحة صيامكم، الله يغفر ذنوبكم، وغدوه ان شاء الله عيدكم مبارك. ما تنساونيش بالاشتراك وال j'aime، ربي يخليكم. سلام البنات. الطابله تاعي متواضعة.